اللهم أبطل أثر عين معجبة، اللهم أبطل أثر عين حاسدة، اللهم أبطل أثر عين حاقدة، اللهم أبطل أثر عين مؤذية، اللهم أبطل أثر عين متسلطة، اللهم أبطل أثر عين متجددة، اللهم أبطل أثر عين عاشقة، اللهم أبطل أثر عين مفرقة، اللهم عجل لهم بالشفاء واجمع لهم بين الأجر والعافية، واجعل ما أصابهم ويصيبهم من الهم والحزن والمرض والغم والعين والحسد مغفرة لذنوبهم وتكفيرا لسيئاتهم ورفعة في درجاتهم. اللهم اكفهم شر الحاسدين والحاسدات والحاقدين والحاقدات والعائنين والعائنات والنافثين والنافثات والناظرين والناظرات والعاشقين والعاشقات يا رب العالمين يا رب العالمين يا قوي يا متين. اللهم أبطل سحرا عقد لهم للتفريق بينهم وبين أزواجهم. اللهم أبطل سحرا عقد لهم للتفريق بينهم وبين بيوتهم وذرياتهم. اللهم أبطل سحرا عقد لهم لحرمانهم من السعادة والعافية. اللهم أبطل سحرا اللهم أبطل سحرا عقد فذر في الهواء أو جعل في قاع البحار أو في وعر الجبال أو تحت الأشجار والأحجار. اللهم أبطل ما عقد لهم من سحر. اللهم أبطل ما عقد لهم من سحر. اللهم أبطل ما عقد لهم من سحر فجعل في مشارق الأرض أو مغاربها. اللهم عليك بالساحرين والساحرات والعاقدين والعاقدات والرابطين والرابطات والنافثين والنافثات والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم رد كيدهم في نحورهم وسحرهم وأذيتهم على أنفسهم يا واحد يا قهار. اللهم عليك بمن جاء لهم بالسحر من الساحر والساحرة فجعله في طعامهم وشرابهم أو في فراشهم ولباسهم. اللهم عليك بمن تسلط عليهم وأخذ من شعورهم وأظفارهم أو من ملابسهم وآثارهم فذهب به الساحر والساحرة فذهب به إلى الساحر والساحرة فذهب به إلى الساحر والساحرة ليضرهم ويؤذيهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أذهب أسماعهم وأبصارهم واختم على قلوبهم. اللهم أرنا فيهم ما يشفي الصدور ويذهب غيظ القلوب يا رب العالمين.